شو مفكرة حالك عم تعملي؟ انت شو مفكرة حالك عم تعملي؟ ما بتخجلي من حالك عم تنامي مع رجال متزوج؟ انت شو عم تخبصي؟ ولسه عم تحكي كمان؟ ما بتخجلي ابدا؟ عرفت شو عملتي؟ خلص بعدي عني. تعي لهون، قلت لك بعدي عن زوجي. بعدي عني ولا لا؟ ديفنا اتركيني بقى، بعدي عنا. اتركني، اطلعي لبرا، انا بفرجيكي. امشي، والله لا تندمي. امشي ديفنا، عم تسمعيني؟ رح خليكي تندمي، رح انهيكي، رح انهيكي. ديفنا تعالي، رح انهيكي. اطلعي. الله يلعن اليوم يلي فتي فيه على حياتنا. شفتوا انت؟ يا حرام شو صار فيها؟ هلا عرفنا من وين اجت السيارة. شو مفكرة حالها بنت الحي هالوقحة؟ اتركني انت التاني. شو هاد يلي عم تعمليه؟ جنيتي؟ جنيت؟ ايه جنيت، هي رغم اني حذرتك كذا مرة. اسكتي بقى، هذا مكان شغل، ما بيصير تعملي هالشي. والله عن جد؟ ما رح اسمح لك تشوهي سمعة الشركة، فهمتي؟ قصدك انت يلي شوهت سمعة الشركة، مفكر انه ابرو بتطلع فيك لو ما معك مصاري؟ ديفنا وطي صوتك. لو ما معك مصاري ليش تطلع فيك؟ واحد مثلك ما له فائدة، شو بدها منك؟ شغل عقلك، شغله يا غبي. اطلعي لبرا. لأنه هالبنت هي حكت معك كلمتين حلوين فكرت حالك رجال، مو هيك؟ انقلعي، اطلعي لبرا، ما عاد بدي اشوف وشك مرة تانية. هذا الزواج انتهى. رح نشوف شو يلي انتهى. رح خليك تندم سنان، رح ندمك. إبرو، أنا بعتذر كتير، لا تتضايقي ماشي؟ أنت ليش عم تعتذر مني؟ شو عملت؟ كل يلي صار كان بسببي أنا. سنان، أنا مالي زعلانة منك أبداً. أنا حبيتك واخترتك. إذا كان في حدا غلطان فهو اتنيناتنا. أنا بحس حالي كتير محظوظ لأني مع مرة متفهمة مثلك. خليكي جنبي. تأكد أني رح ضل جنبك على طول. رح أنفصل عن ديفنا بأسرع وقت. إذا هالشي بسببي؟ لا لا لا، مو بسببك. أصلاً زواجنا كان منتهي إبرو. أنت مالك علاقة. رح كون حر أخيراً. رح نكون مع بعضنا دائماً. كل العمر.